السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان بخير. حنا دابا كنتواجدو في مدينة مديونة، إقليم النواصر أو إقليم مديونة العريقة، بالضبط في جماعة الجزيرة. هنا كاين 16 كاس ديال السيد. الله يسخر لكم. واو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناة المزارع المغربية الأوفياء، مرحبا بكم في هذه الحلقة إن شاء الله. كنعتذر لكم على الغياب، بزاف الإخوان كيسقسيونا على الأقفاص ديال السمان. أنا ندير لكم هذا الفيديو إن شاء الله، غتلقاو في القناة. عندي واحد الطلبية ديال واحد الأخ في مدينة الدروة، إقليم النواصر، كاين واحد 16 ال cage، غادي نصوروها لكم إن شاء الله، المراحل ديال التسليم ديالها والمونتاج ديالها إن شاء الله. خليكم معنا ان شاء الله، الفيديو راه غيكون طويل. اليوم اللي هو الاربعاء 29 ماي 2024، اليوم ان شاء الله غتم عملية النقل ديالها، غنهزوها من مكناس غنديوها حتى للطوا ان شاء الله. راه غندير لكم الفيديو عفوا فيديو مراحل التصوير، مراحل ديال النقل، المونتاج. هذا هو. بزاف الاخوان كيسقسيونا على القفوسه، فالقفوسه ديال السمان راه معروف الثمن ديالو هو 1400 درهم. هذا هو الثمن، سواء عندك واحد او عندك 20 او عندك 100 او 50، فهو 1400 درهم. الثمن ديالنا راه ممكن يطلع، راه ممكن يهبط، لان الثمن مرتبط بالسلعه. اذا طلعت السلعة راه غيطلع الثمن، هبطت السلعة automatiquement راه غيهبط الثمن. يعني باش من بزاف الناس كندخل معاهم وراه لقيتو ب 1000 درهم ولقيتو ب 1100، اذا لقيتيه الله يسهل عليك، ما تجيش عندي انايا، فهمتي؟ اذا لقيتي مرخص مني قضي الغرض، ما غاديش نقول لك احسن، لان ما غاديش نزكيو نفوسنا ولا نزكيو شي واحد ونقولوا انا احسن من هذاك ولا داك احسن مني في الثمن ولا في القفاز ولا في ال qualité ولا بزاف ولا. المهم الا لقيتي الرخاء قضي الغرض، ما لقيتيش الرخاء المهم راه عند الخصوص. خلينا الصوت. تحية للجميع. فيما يخص الاقفاص ديال السمان كما كتلاحظوا فهما هادو كيبقاو فيه 4 ديال الطبقات ب 1400 درهم. هو هذا كما كتلاحظوا، هذا هو الثلاثة كتلصق هنايا، الثلاثة كتلصق هنايا. كاين واحد الأخ راه عندو هاد السينتات هادو راه تيبيعهم 7 دراهم الوحدة، إلا بغاو شي واحد هاد السينتات راهم كيلصقو هنايا. 7 دراهم ديالهم واحد الأخ تيبيعهم، إلا بغاو شي واحد من هذا راه موجودين. السينتات راهم تيلصقو هنايا، كيبقى واحد الطريف كتقطعو وكديرو هنا في جهة الباب الا بغيتو. المهم هادو باش ما تجرحش يديك. السينتات راهم موجودين كيديرو 7 ديال الدراهم. قرب عندي اخويا. فيما يخص السمان ديال القرب، شي حاجة دقيقة معايا. هذا السمان في العمر ديالو 28 يوم، هذا مازال صغير باش كتلاحظ رجليه رقيقه، ولكن راه كيتمشى فوق ال cage مرتاح. ها كيتمشى فوق ال cage مرتاح، راه ما كيتحلو لا رجليه لا والو، ما تخافش منه، يعني راه كيتمشى مرتاح مزيان. راه كنديرو les essais عاد كنعطيو لل client. مرحبا، قرب عندي هنايا. هما الرجلين ديال ال cage، خليك معايا هنا. هما الرجلين ديال ال cage اللي كيهزو الخمسة، تيكون هنا تقريبا غنعطيكم واحد النت. هادوك راه هما الشباكي، حاول تصور غير الشباكي ما تصورش لا من واحد. المهم هادشي اللي كاين. طلعناها باش كاين الغرف، كاين. ولا كاين الغرف. عرفتي العلو دابا شحال تكون 3 متر باش مهزوزة دابا على الارض، ياك؟ دابا هو المشكل تيقول لك الجدرمي انت ماشي كاميو باش غتصاري داك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان بخير. حنا دابا كنتواجدو في مدينة مديونة، إقليم الوسط أو إقليم مديونة الحديثة، بالضبط في جماعة الجزائر. مديونة كاين 16 كاف ديال السيد. الله يسخر لكم.